صباح الخير عليكم les Indochines، صباح الخير والبركة والطاقة الإيجابية. حاليا خوكم يزم كيتواجد في La Charité-sur-Loire، هنا في طريقي نحو الجنوب في اورليون. راني بعيد دابا على اورليون، دزت عليها والبارح، ودابا راني في واحد المدينة صغيرة سميتها Charité-sur-Loire، هي فين بت البارح. جيت لهاد البلاصة هادي حدا واحد النهر دايز من حدايا، واليوم غادي يكون اشد نهار في الرحلة ديالي. الحرارة غادي توصل حتى ل 37 38 اليوم الخميس، و راني كنحاول نزرب باش ندير ال départ ديالي، نخرج شوية بكري، ندير واحد 40 كيلومتر 50 ونوقف، حيتاش مع ديك ال 11، ال 11 غتكون مجهده، ال 11 12 غادي تكون شي 35 36، و impossible نمشي في داك الحرارة الموت هذيك. ايوا نطلبوا الله السلامة. دابا غادي نجمع المسائل ديالي، نمشي ل Aldi نتقدى شي مسائل دغيا دغيا خاصني. عاد تسالت لي المؤونة، تسالى لي الماء، المسائل، نمشيو نتقداو داكشي اللي غنحتاجو في الرحلة، وندير واحد 3 السوايع بحال هكا 4 خفيفة، وعاوتاني في الوقيته د القايله ما بين 12 حتى 5 6 و 6 د العشية، ومازال كتبقى الحرارة مجهده. عاوتاني نديرو ال départ عاوتاني في العشية. عاوتاني دابا كنحاول نمشي في الصباح بكري، ندير 40 كيلومتر بحال هكا ديالي، وعاوتاني بالعشيه بالليل كيتبرد شوية الحال. mais اليوم الخميس هو الحر، هو زعما النهار اللي غتكون فيه الحرارة مرتفعة كما خلاوها خوتنا وجاده. الحمان الحمان الحمان، الله الا الحمان، الحرارة يا البارح والله الا ناعس والعروقات كيهبطوا عليا، والصهد الصهد العافية. هاد الايام اللي دازت مؤخرا ما نعش كاع مزيان مع الصهد الصهد، وكتزيد شنيوله، وشنيوله والناموس كيدير هنا فرعني يا الليل كامل كنبقى كنحك كنحك عندك الصهد والحكام. ولكن ماشي مشكل، حنا معاهم في هاد الرحلات دائما الانسان يصبر، حتى حاجة ما كتجي سهلة ضروري. هذا هو الصيف، هذه الحرارة، هذه وقتها. حنا خصنا نعرفوا دابا نتعاملوا معاها، نعرفوا كي نديروا نكملوا الرحلة ديالنا بخير وعلى خير. ايوا كيسهل ربي الخير، نجمع المسائل ديالي ونتوكل على الله. Charité-sur-Loire، هذا هو ال centre. البارح جيت لهنا دربت واحد تاكو ساندوشيني، يا سلام. هذا هو ال centre ديال المدينة، La Charité-sur-Loire. كنظن معروفة، بانوا لي شي محلات ديال le vin rouge، يمكن هاد la région معروفة ب le vin. يا سلام، صباح مبروك. ال Crédit Agricole، banque assurance كاينه حتى في المغرب. صباح مبروك. دابا غادي ل Aldi نتقدى شي مسائل ان شاء الله نحتاجهم. المؤونة سالات، نمشيو نعمروا المؤونة. وطلعت مع واحد العقبة، يا سلام. ضروري كيكون واحد المحل في الجنب كيكون FTG ديال le tabac، كيكون بحال القهوة كيبيعوا فيهم، كاين اللي كيقمر فيه، كاين اللي كيشرب فيه القهوة. ضروري كتلقى شي محل ديال le tabac. Le café de Paris، الناس فين كتشرب القهوة ديالها الصباحية، يا سلام. دابا هادي حاليا 9 والشمس صبحة زانده. تقريبا راه تكون شي غتوصل اليوم حتى 37 38 درجه. اسخن نهار في الرحلة لحد الان هنا في الجنوب ديال فرنسا. هذا كنكون وصلت ل Aldi supermarché فين غادي نتقدى المسائل ديالي. خصني نشوف شي بلاصة فين نربط البيكالا. ها هي كبانت لي صافي. هادو هما المسائل اللي غادي نتقدى. عندي هنا ال thon، هنا الشوفان، ال muesli، ال granola، الحليب، عندي هنا pain chocolat، الخبز، البيض، الماء ضروري من الكيوي، شوية ديال الزبيب، هنا الفروماج، وهادو des barres protéinées. يا سلام، ضروري من الباكيت. دائما كندير liste قبل ما ندخل ال supermarché، كندير liste كاع الحوايج اللي خاصني باش كيكون داكشي ساهل ودغيا كنسلت بحالي. هذا هو le centre ديال المدينة هذه ديال Charité-sur-Loire. كنظن راني interdit. كنظن راني هابط في l'interdit، ما بلانش ممكن حتى شي plaque ما شفتش صراحة. لا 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 ماشي l'interdit، ها هي طوموبيله غادا. ماشي في l'interdit، لا تما ما كانش شي plaque فيها l'interdit. انا فين جيت تعشيت البارح ضربت واحد الطاكوس. يا سلام، مدينة زوينة والله الا عجبتني. هاد BNP كاينه حتى في المغرب، هي شركة فرنسية. او اللي في فرنسا كاين في المغرب. يا سلام. اجواء صباحية هنا في المدينة ديال La Charité-sur-Loire. عجبتني هاد l'église هادي، فيها واحد design زويون. نشوفوا الديور هنا كي دايرين مختلفين صراحة comparant للشمال. دابا غادي انا للجنوب وتا l'architecture ديال الديور المنظر كيتبدل. كنظن هاد المنطقة هادي في الراني معروفة ب le vin بال wine. كاينين محلات هنايا في الجنب ديالي تشوفوا، كاين داك المحل سميتو le vin، كاين هنا هاد الطوالي ديالو هادي اللي كيستعملو كيصوبوا le vin فين كيديروه. نشوفوا الديكور ديال داك auberge de la Doire. المدينة سميتها La Charité-sur-Loire. واو يا سلام. على يدي اليسر كما كتشوفوا حدايا واحد النهر دايز من هنا. هنا فين بت البارح خرجت شوية على داك المدينة اللي La Charité-sur-Loire، هو لتحت تحت هاد القنطرة هادي. صراحة يا سلام، كان شوية د الناموس والصاد، كانت الحرارة بزاف ما خلاتنيش نعس مرتاح، ولكن ماشي مشكل. نبداو نهارنا بالخير والبركة والطاقة الايجابية. كيسهر ربي كيعاون ربي. تحية. شوف تبارك الله ورموك رموك تبارك الله عامر بالتبن. وشو الطريقة باش مستفو، الطريقة باش مفيكسيه والو ما يطيحش تبارك الله. الله يعطيهم الصحة والصف. تحية للفلاح الفرنسي. Bonjour monsieur, une baguette, le miel. وقفت هنا في واحد ال boulangerie في la région ديال Auvergne هنا في الجنوب. شريت واحد الباكيت وشريت واحد 250 غرام ديال العسل باش تعطينا الطاقة ال énergie في هذه الرحلة. كيعجبوني انا هاد المحلات locales، هاد les boulangeries كيكون عندهم les produits طبيعيين. فهمتي، كيكونوا organiques، ما كيكونوش بحال العسل، ماشي بحال هادي ما تلقاهاش في supermarché، كتلقاها هكا في المحلات هكا كيكونوا local. والله الا يا سلام، ندوقوا هادشي كي داير، باينة باينة هادشي الباكيط مع العسل، ونكملوا الرحله. والله الا هاد les cimetières هنا في فرنسا راه كينفعوا، راه كيعتقوا الحياة الانسان. فين مشيتي كتلقى les robinets د الماء، les cimetières هنا في القبوره هنا في فرنسا. والله الا يعطيهم الصحه. صافي دخل عمر، والماء بارد صراحه، الماء potable صالح للشرب. والله الا هما اللي نافعيني في هذه الرحله. دابا كندوز من les villages والقرى وما كاينش محلات منين تشري الماء، يا تاخذوا من les cimetières يا غادي تطلبوا من شي دار. ايوا نكملوا. الريح اليوم مواجهني، الريح مجهد شي شويه، مصعب عليا شوية المهمة باش نمشي بسرعه. ماشي مشكل، اي حاجة جات بسم الله، شوية بشويه، دقه دقه، نقطة نقطه، كيحمل الواد بشويه، ماشي ضروري نمشيو بسرعه. دابا مع الريح كيواجهك، كيضرب فيك، كيرجعك للور، ما كيخليش، خصك تبدل l'effort لا بغيتي تواجهو. ماشي بحال اللي كيكون معاونك كيدفعك، ولا ما كاينش كاع حسن. حرارة 8000، واو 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 على حرارة، والحمال الحمال يخليوها الناس وجدة. واو واو واو، توصل اليوم هادشي 38 درجة، هادي حاليا 12 مع الوحدة، هادي نوقف غنحبس، هادي 12:30، وراني كنحاول نقلب على شي ضليله فين نجلس ساعة، مازال ما لقيتش شي بلاصة ملائمة فين نجلس نرتاح. الله الموت، والله الا الموت كاع. اق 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 اق. خرجت في الصباح بكري باش نتفادى هاد الحرارة. دابا نشوف شي بلاصة ان شاء الله فين نتخبع ونجلس نرتاح شوية تاي يعتدل شي شوية الجو ونكملو. صافي من بعد ما ارتاحيت تغديت درت la sieste ديالي المسائل، غادي ندير ال départ ان شاء الله. هادي 7 حاليا ومازال الحرارة، مازال القايله، تقريبا شي 36 درجه، 37. ضروري ما نخليو بلاصتنا نقية كالعادة. صافي وجدت ال paquetage ديالي، غادي نمشي بترازه. ال casque مع دابا مع الشمس ال casque كيزيد يسخن لي راسي، ترازه تحميني شي شوية. ها l'église الكنيسة كدير الصوت ديالها. صافي جلست حدا هاد ال cimetière هادي اللي مورايا، cimetière مقبره، عمرت فيها الماء قبيلة وقع لي plan مع واحد المراة فرنسية. هي جيت في الاول كانت الباب مشدودة بالقفل بالساروت، كنظنها الناس locaux اللي عندهم الساروت. صافي وكانت عندي واحد 2 يطرو د الماء قضيت بها. صافي من بعد ساعة ولا ساعة ونص، مع راكم عارفين الحرارة والانسان كيشرب بزاف، صافي تسالات لي داك 2 يطرو، بقيت واحد، بقيت بلا ما. صافي بقيت جالس وجات هي دخلات بالطوموبيله ديالها بلاصة تما، دخلات هكا تشوف والديها الله يرحمهم القبور ديالهم. صافي انا صافي مشيت عندها قلت لها هكا l'eau potable، قلت لها راه الروبيني تما. والله الا عمرت القراعي ديالي، عمرت المسائل ديالي، شو سبحان الله وظريفه والله الا بدات كتهضر معايا وتجي معايا وتضحك معايا. كانت très gentille واحد المراة locale فهاد ال village هذا سميتو مارس. ايوا نتوكلوا على الله. الناس حجر وطوب، فيما مشيتي في العالم الناس حجر وطوب، الواحد ما يعممش. وهذا هو السفر. Let's go، كيسهر ربي الخير. واحد العادة لاحظتها هنا في les villages الفرنسيين، وبالضبط في les villages، الطوموبيلات ديال الناس اللي ساكنين هنا دائما كيخليو الشراجم محلولين هابطين حدا الديور ديالهم. دائما كتلقى الطوموبيلات الشراجم هابطين، كيديروها exprès يمكن باش يخليو زعما باش الطوموبيل ما تسخنش، يخليو ال courant d'air. ولكن شوف تبارك الله الثقة، مدى الثقة ومدى الامان اللي كيكون هنا في les villages. هاد النقطة هادي شفتها غير في les villages، ما شفتهاش في المدن الكبار هنا في فرنسا. Donc هنا كاين الامان. غادي نوريكم شي exemple الا زدت على شي وحده. عاد زدت على وحده قبيله، غنوريكم ان شاء الله الا بانت لي شي وحده في الطريق. شوف مدى الثقة اللي كاينه هنا في les villages، وحاجه زوينه، الله يعطيهم الصحه. chemin du Chaillot، تبارك الله. الاحصنه الفرنسيه، شو على لون فيهم، تبارك الله، يا سلام. شو تبارك الله على منظر مورايا، احصنه فرنسية زوينه. كنت غادي بالبيكالا وما غاديين كيجريو معايا. غنشوف انا نمشي بحالي، نشوف واش يتبعوني، واش يجريو معايا. ما جراوش، يلا هكا يعاون ربي. حاليا ندخل لواحد la région سميتها Auvergne، معروفة هنا Auvergne-Rhône-Alpes. معروفة هاد la région ديال Auvergne بالماء والطبيعة ديالها والجبال. سمعت على هاد la région بزاف. دخلت دابا لواحد la région سميتها l'Auvergne، معروفة هنا في الجنوب فرنسا، فيها الطبيعة يا سلام. دابا عاد دخلت لها، غدا ان شاء الله غادي نزيدو نتعمقو في هاد la région Auvergne. كسيبه كدير هاد الصوت. فهاد النهار هذا نكون ضربت واحد les environs ديال 75 كيلومتر. هادي حاليا 9:35 دقيقة. غادي نحبس، غادي نوقف مع 10، بدا يطيح طاح شوية الظلام. راني لابس الجيله ديالي، شاعل الاضواء. كنبغي الصراحة نمشي في الليل، صافي 10 كيطيح الظلام غنوقف. الليل الطريق فيه خايبة، خطر شي شوية، ماشي بحال النهار. ثقيل، كيعجبني هاد الصوت هذا.